ايوه شريف عارفه طبعا، حتى بالاماره هو تلاقيه بيضاني ومسمسم كده. هو انتوا مش اصحاب؟ ايوه صاحبي، بس هو فين؟ ما جداش ليه؟ الظاهر كده ان اهله مزعلينه في حاجه. لا ده بيحبوه جدا. صحيح. ايوه. امال هو هج وساب البيت ليه بس؟ انت لو صاحبه ويهمك امره تيجي معايا تقول له كلمتين يعقلوه، اهو يمكن يرجع لاهله. طب دقيقه لو هقول لخالتي اصل نبله من الصبح. لا ده احنا هنا قريب مش هنتاخر، الا اذا انت بقى ما كنتش عايز تعمل خير في صاحبك. لا طب انا دايم معاك. يلا بينا. تعال حبيبي. ايوه يا بابلو. مش لاقي يا ادهم. يا حبيبي يا ادهم يا ترى انت فين يا ابني؟ لقيته؟ ابدا ملوش اثر. موبايله مقفول. اكيد فصل من كتر ما اتصلت عليه. هو ما يردش ليه؟ حد زعله في حاجه؟ ابدا والله يا ابدا. انا لفيت عليه عند اصحابه ما حدش شافه النهارده، والاستاذ خضير قعد يدور عليه وراح عند السنتر اللي هو بياخد فيه الدرس. انت عرفت ايه اللي حصل لشريف؟ عرفت. انا عايزه ادهم يا سيد، عايزه ادهم. اوعى تقلقي يا ام سيد، هيبقى بايع عمره اللي يمس شعره من اخو سيد بابلو. عليها القيمه. احنا هنفضل في الزحمه دي كتير. الله، انت مش عايز تعتر على صاحبك ولا ايه؟ ايوه بس انا زهقت. هانت خلاص، الزحمه دي تفك وهتلاقينا قدامه على طول. ماشي، خلوه لو. ايه ده؟ مش ده صوت الواد ادهم؟ ولا يا ادهم؟ ده توحه. خليك هنا، انت فين؟ اطلع. اللي جابك هنا؟ وايه العربيه دي ورايح فين؟ رايح اجيب شريف. تجيب شريف منين؟ وصله. ادهم